والآن بنات بعد أن هنا عندي تطرقنا إلى الحوامض القوية والقواعد القوية، وتعلمنا كيفية حساب تركيز أيون الهيدروجين من تركيز الحامض القوي نفسه مضروب في عدد مولات الأيون بالمعادلة. وأيضا تعرفنا على القواعد القوية، عرفنا شلون نحسب تركيز أيون الهيدروكسيد. هنا عندي ضرب تركيز القاعدة القوية اللي ينطيني إياها بالسؤال في عدد مولات الأيون بالمعادلة. الآن خلينا نتعرف على الإلكتروليتات الضعيفة. بداية راح ندرس الحوامض الضعيفة، بعدين ناخذ القواعد الضعيفة. فالحوامض الضعيفة مدام بنات ضعيفة إذن لازم نكتبها بسهمين متعاكسة. الحوامض الضعيفة عندك كمنهاج 12 واحد، سهلات وبسيطات. ابدي يوميا حفظي لك واحد اثنين من يمهن. هنا عندي من حد ما ينتهي الفصل إن شاء الله أنتم مضبطتهن. أول حامض هو حامض الهيدروفلوريك HF. بعدش عندي حامض الهيدروسيانيك اللي هو HCN. الCN هاي السيانيد، فكاملة ينقري الهيدروسيانيك. هذا الحامض HCOOH يسمونه الفورميك. هذا المقطع يسمونه فورمات وياها H فينقري حامض الفورميك. هذا الشي يسمونه CH3COOH، هذا حامض الخليك، هذا هو راح يتكرر عليك، آخر شي راح يصير عندك مثل المي. بعد C6H5OH هذا يسمونه الفينول. هذه عبارة عن حلقة بنزين مرتبط بها OH فينقري فينول، وهو أيضا يعتبر حامض ضعيف. مو راح تجين قديسة لعد هذا مو OH، هذا كاملة بنات هو الجزء السالب أيون الفينوكسيد، وفقط هذا الاتش هو الموجب فيعتبر حامض ضعيف. ونفس الحالة بالنسبة للخليك، هذا هنا عندي كاملة جذر الخلات هو الأيون السالب والاتش هو الأيون الموجب. بعد هذا C6H5COOH هذا ينقري حامض البنزويك. حامض البنزويك حلقة بنزين مرتبطة بها مجموعة C دبل بوند OH. إذا تقولين شنو يعني حلقة بنزين، هاي حلقة البنزين، خاف ناسي أذكرش بيها، ومرتبطة بيها COOH فيكتب لك إياها هالشكل، يكتبها هالشكل نفس الشي. هذا بنات كل ركن يمثل ذرة كربون مرتبط بيها هيدروجين، فالمجمل راح تنقري 6 كربون 5 هيدروجين OH. هذا بالنسبة للفينول. البنزويك راح تنقري 6 كربون 5 H COOH. بعد عندنا ال HNO2 يسمونه النتروز. انتبهي، إذا NO3 النتري قوي، إذا NO2 النتروز ضعيف. بعد ال H2SO4 قوي، أخوه H2SO3 يسمونه الكبريتوز. H3BO4 يسمونه حامض الفسفوريك. H2C2O4 يسمونه حامض الأوكزاليك. هذا C2O4 جذر الأوكزالات فكاملة ينقر حامض الأوكزاليك. بعد بنات C2H5COOH هذا يسمونه حامض البروبانويك. مرات ينكتب هالشكل ومرات بنات يكتب CH3 CH2 COOH. فهذا المقطع بالكامل بما انه 2 كربون هاي C2، 3 ب2 5 هيدروجين، وهاي COOH يكتبه هيجي يكتبه هيجي نفس الشي. بعد من هو الأخير حامض الكربونيك H2CO3. شلون نكتب معادلة تفكك هذا الحامض الضعيف؟ بما انه حامض ضعيف اذن يخضع الى هنا عندي سهمين متعاكسة، يعني يوصل الى حالة اتزان. تاخذين الحامض الضعيف على سبيل المثال HF، مو ضعيف كتبيه بسهمين متعاكسة، ينفصل الى ايونات موجبة وسالبة. من هو الموجب؟ الH. من هو السالب؟ الايون السالب هذا الF سالب. فرضا واحد لا اخذ لك H2CO3، هذا شي يسمونه حامض الكربونيك. هذا من راح يتفكك ايش راح يعطينا؟ هذا الايون الموجب وهذا هو الجزء السالب، فراح يعطينا 2 من الاتش الموجب زائدا CO3 سالب 2 الكربونات. نفس الشي هنا عندك بالنسبة للبقية. اذن نمثلها بسهمين متعاكسة. القواعد الضعيفة بنات ايضا تكتب بسهمين متعاكسة، والقواعد الضعيفة عندك بالمنهاج بس 4 تحفظيها، اللي هي الأمونيا NH3. مرات يكتبها NH3 مرات يكتبها NH4OH. شنو الفرق بين هاي وهاي؟ هاي الأمونيا البيور النقية، وهذه من تكون مذابب داخل المحلول المائي، فهاي مرات يقولون عليها المحلول المائي للأمونيا، هاي يقولون عليها أمونيا.
بعد مثل أمين CH3 هذا المثل، والNH2 تنقر أمين في مثل أمين. بعد الأنيلين بنات C6H5NH2 مرات يكتبوا بهاي الصيغة مرات لا، يجمعون كل الأتشات بالصيغة فتصير 6 كربون هيدروجين شقد 2 ب5 7N. هالشكل وهالشكل اثنينات هنا عندك راح تكون صحيحة. وبعد منو عندي البريدين اللي هو C5H5N. بعد بنات من كل هنا عندنا اللي كتبناهم معادلات تأيين مالتهم الحوامض القوية والقواعد القوية، الحوامض الضعيفة ما نكتب عادة المي بالمعادلة، لكن من أكتب معادلة تفكك القاعدة الضعيفة شرط لازم أكتب المي ويا المتفاعلات. ليش؟ عند ملاحظة تقول عند كتابة معادلة تفكك القاعدة الضعيفة يجب كتابة ما مع المتفاعلات. ليش بنات؟ حتى نبين كيف جاء ال OH مع النواتج، يعني حتى تبينين هذا ال OH بالناتج منين اجي. يعني فرضا اذا ما كاتب لك مي ما راح تسألين تقولين الصيغة ما بيها اكسجين، هاي ال NH3 صح لو لا؟ فما راح تقولين منين طلع هذا ال OH، هذا منين جاء من ذوبانها بالمي. لهذا السبب فقط القواعد الضعيفة لازم شو نسوي؟ نكتب الماء هنا عندي مع المعادلة. وين نحطه؟ نحطه بجهة المتفاعلات. خلينا نجي بنات، إذا انطاني بالسؤال حامض ضعيف شلون أكتب معادلة التفكك مالتي؟ بنات هنا عندي إذا انطاك بالسؤال حامض ضعيف على سبيل المثال حامض الخليك، هذا أشهر مثال وهواي راح تجي أسئلة عليه. هذا حامض الخليك فرضا قلالك حامض الخليك تركيزه 0.1 مولاري. حامض الخليك شلون نكتب معادلة تفككه؟ ناخذه CH3 COOH. ضعيف لو قوي؟ ضعيف يتفكك بسهمين. انتبه بنات هذا حامض عضوي، وإذا عضوي يعني متكون من كربون هيدروجين أكسجين الاتش راح تكون بالأخير. هذا كاملة بنات هو الأيون السالب وهذا الموجب، بينما الحوامض الاعتيادية مو العضوية لا راح تصير بالعكس، مثل هذا باع الاتش بالبداية مثل هذا الاتش بالبداية. فش راح تصير؟ راح يتفكك يعطينا CH3 على نفس الترتيب نقليها COO هذا الأيون السالب زائدا الاتش الموجب. هذا شقد تركيزه 0.1 مولاري. هذا بالبداية 0 بصفر، هذا خط التراكيز الابتدائية. قلنا ما عندي خط تغير بالتركيز بالفصل الثالث، ابتدائي وخط الاتزان. ايش راح يصير؟ الابتدائي 0.1 راح ينقص من يمه اكس، وهاي راح تزيد بمقدار اكس راح تزداد بمقدار اكس. دائما وأبدا بهذا الفصل لسهولة الحسابات هذا تركيز هنا عندي الإلكتروليت الضعيف عند الاتزان نهمل من يمه قيمة إكس، إذن هذا قيمة إكس تهمل. ليش؟ لسهولة الحسابات. باع بنات هذا حامض قوي لو ضعيف؟ ضعيف، وإذا ضعيف يعني يتفكك تفكك جزئي ينكتب بسهمين، وإذا تفكك جزء بسهمين يعني لازم بلحظة من لحظات التفاعل يوصل إلى حالة اتزان. بس يوصل إلى حالة الاتزان لازم يصير إلى ثابت، وثابت الاتزان للحامض الضعيف نرمز له بالرمز Ka، والأي ماخذها من أسيد يعني ضعيف حامض عفوا. ثابت تفكك الحامض نفس هنا عندي الKa الKC والKb هم نواتج على متفاعلات، فراح يصير تركيز الأيونات الناتجة على المتفاعلة. من هو الناتج؟ CH3 COO سالب مضروب في تركيز الاتش الموجب عيما على تركيز CH3 COOH. الKa تساوي ايش قد تركيزه للجذر الخلات X، وهذا X فراح تصير X تربيع. هذا تركيز الحامض عند الاتزان ايش قد؟ 0.1 ناقصا X، وهذا الناقص X تأشريها بدائرة كتبين تهمل. باع بنات الKa بالتالي ايش راح يصير القانون مالته؟ X تربيع على التركيز هذا، مو هو نفس التركيز الابتدائي، تكتبين التركيز الابتدائي او التركيز الاصلي. هذا اول قانون. هذا قانون ايش؟ هذا قانون هنا عندي ثابت تفكك الحامض الضعيف، يستخدم هنا عندي اذا اعطاني بالسؤال او طلب الثابت. بعد من الممكن ان يكون القانون بالشكل الاتي، هذا الاكس مو تمثل تركيز الاتش، فنقدر نقول اتش موجب تربيع
على التركيز الأصلي. إذن 2 عندي صيغ لقانون، هنا عندي تفكك أو ثابت تفكك الحامض الضعيف، هذا أو هذا اثنيناتها مقبولة.